يا لهوي على الكوارع المخليه. علمكني وزو وصل يا باشا. الاكله الحرشه دي انا ممكن اروح لها مخصوص اي مكان، وده من اشهر مصامت السمين في اسكندريه. تم مصمت الكني فاروق، وده المعلم الكن ملك المحمر والمسلوق. يا لهوي على منظر الطاسات وهي فيها لحمه الراس والفشه والحلال والضره والممبار السخن، وهو داخل عليك كده حاجه تقطع القلب. الله ينور يا معلم كن. شايف يا عزيز الكني وهو بيقطع البنابير بمبرايه بمبرايه، ينزل يدلعهم في الزيت. دلع لي بقى الممبار ده. ينزل بعده بالفشه، تاخد وتدي كده مع الزيت مع الفلفل الموحد. الحفله دي بقى ما تكملش غير مع شويه لحمه راس متقطعه وضره وشويه لسان. يا خرابي عليك يا كني يا وجع قلبي. عذرا لاصحاب القلوب الضعيفه والفرافير. كل الحلويات دي بقى تنزل تتدلع كده في الزيت. خدت ترابيزه بقى وقعدت عشان ابتدي حفله الاكل. عارفين الساعه كام دلوقتي؟ الساعه 5 الفجر. والاكله دي بقى لازم ابدا فيها بشوربه الكوارع. يا لهوي يا مستهوي، كوارع مخليه ايه قشطه، حاجه تشفي القلب العليل. تاكل وتروق تعال عند الكن فاروق. واللي في منها برضو كوارع محمره عليها شويه ملح وفلفل. طلبت بقى طبق المركب ده، بيبقى فيه كل التشكيله اللي الكني كان لسه بيقطعها وبيحمر، واللي كان لازم اعمل منها بقى سندوتش العظمه. واكيد طبعا مش هنسى الحلالي. لازم اقلع. الحلال يا باشا اهو. فاهم يا معلم كن؟ اللي عارف الحلالي اوعى يقول في الكومنتات. رحت كابس بعدها بطبق فته. انت فاكرها بالصلصه؟ لا يا حبيبي، هنا في اسكندريه. بس مش اجمد بقى من شويه النخاع دول. لما تيجي اسكندريه لازم تيجي هنا. عايز تروق؟ تعالى الكني فاروق، ملك المحمر والمسلوق. الكني واحد بقى.